المحافظ انسان طيب وانسان نزيه، جدا نزيه، بالله الكريم انا ما انتخب، بعدني ما مطلع البطاقة مال الناخب وتليفوني وخابر على اهلي، غير العيداني لا تنتخبون. ما هسه من فاز انا متونس، هسه جاي ارقص حالي حال وادم علي ما ادري عيداني فاز وهل العيداني. والله قدم الهواي، مو شغله واحدة، لا واحدة ولا اثنين، تعيينات، مناطق اشتغلها، شوارع، محلات، دنيا كلها اشتغلت، كورنيش، القبلة، ما خلى منطقة بالبصرة ما اشتغلها، والوادم حبته، لو ما حبته الوادم ما تطلع وراه، وان شاء الله بعد اكثر واكثر نريد من عنده، هذا من البصرة واحنا مزامطين به. المحافظ على راسنا وقدم كل الخدمات، وخاصة قدم الخدمات الموظفين بلدية البصرة، لو هم بالضيم عم ما حد يسلم له نص قطعة مو قطعة. والله أول شيء يستاهل الفوز، ومحافظ معدل، وعلي اشتغل هذا كورنيش سوى وكل شيء سوى. عمي أحسن محافظ مر على البصرة أسعد العيداني، يستاهل أسعد العيداني الفوز، أسعد العيداني يستاهل وأخذها بجدارة، وكل احنا انتخبنا العيداني، العيداني ابن البصرة ويستاهل أسعد العيداني وموفقين لأسعد العيداني.